المهم ناخذ لك. دابا السلام عليكم بعدا، ça va؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ حرقتني بفمي، درت مقلب في هذا. شنو حاجة في فمك؟ تفكرني في المقلب. شي جمرة. كمل. كلشي بغيت نفهم كيفاش كلشي قال لي ايوب الله يعمرها دار درويش. وانا درويش. قالوا لي ما ضحك ما والو. راه ماشي ضحك. ولكن في les commentaires كلشي كتب لي راه غتصايب لي الطوموبيل، ما خصوش يزيد فيه. وراك قدام هاد الناس ما صاوبش ليا، ما عطيتش ليا، عطيتيني الهضره، خرجتي لي على طوموبيل صاوبه 500 درهم. دابا مروان انت لاباس عليك، سلفني نعطي للسيد. راه ضربها البرد حيت الا شحال خاصك؟ 4 دراهم. شحال خاص؟ 4 دراهم. فاطمة زهره قالوا لي انت درتي 4 لاباس. دراهم. بسم الله، وديروا لي، جيبوا لي باي باي وخلينا نعطي. ها هي لاباس عليك. 10 دراهم العدي. يلا زيد خالد، اش قلتي؟ 3 دراهم ما ديكش station. شحال تعطيني؟ عاز دور مع اختك باش تخلص واحد ال bricole. شوفي، كاينه الرامي تخلص la carte ديال باقي عندي انا bricolات في الطوموبيل ما كملتش. انت لاباس عليك السنه، ديري معايا مزيان. لا، انا مع فاطمة الزهراء في السينما كتدافع عليا. بلاتي نجيب لها الرياكه. فلوس العاقل، عطينا رزق. دابا شحال؟ قول الصراحة قدام الناس. ها. شحال صايبتيها؟ 400 درهم. 400 درهم. دابا غنمشيو للسياج نعطيك 400 درهم. صافي، حنا غنشوف. عطيها لي انا. دابا غيهزني نجيب البنكه. عطيها لي انا. انا عطاها لي. فيديو. عطاها لي. لا لا لا، ديالك انت لا. شتي. خليني شوف. دابا تخيلي معايا تهبط دابا خالد تلقاك تحيد لك في الكار. وبلاتي انا طايره عليه، بلاتي خالد. غنربطها، غنربطها اللور. وتجرها وغتجي توصل لعين السبع كي غتولي. دابا خالد شرح لي حاجة وحده، ولكن انت هذه جاتني عجب، كيفاش ما قريتوش les commentaires؟ كيفاش les commentaires كيقول لي بغيتك ديريها مع خالد وغتشوفي وحده راه كتبت لي غيوري لي. حيت خالد عرفتي علاش؟ طالع فوق مني ذاك. لا، غيلوح في الماله وغيهبطك لعين السبع. لا، ولكن حيت هو جاوب. وانت ما غنربطها لا في المال لا والو، غنركبها حدايا وندير بها، عرفتي ديك drift. ديك غتولي ماشي غتبكي، تكون هكا كرا والو راهي مشيت. انا والله تتصدمت في les commentaires، كيفاش خالد قال لك ما جبدوش مروان، ما جبدوش فاطمه، قال لك هادشي بغيناك ديري مع خالد. مروان عنده شي طوموبيل قبيلة هذا المنافس. ولكن واخا يكون عندك طوموبيل ما عارفينش واش عندك ولا ما لا. عندكش. ما عارفينش. الشعب الوحيد اللي عارف اش عندنا واللي ما عندناش هو ال public. السلام عليكم. شي داركم ما يكونوش عارفين والمتتبعين عارفين. علاش؟ حيت كنديروا الشوهه لراسنا بهذا الشيء اللي كاينه ولا ما كايناش. خالد ضحك واحد الضحكة ديال. ما كذبش، جوا مشوه. كان اخويا. خويا. دابا بلاتي انت مشوه الاول، هذا ما مشوه الثاني، هذيك patronne ديال الشوهه. شي خفطر وغادي. هيا باش كتعجبني فاطمة زهره، فين ما نشدها كنشدها كيلاص. كروات هضروا. المتابعين، تفرجوا مع راسكم. كلوا كلشي وشربوا. ديالكم. والله الا باغينا نضحكوكم. حنا ديالكم اسيدي، بكم باش غاديين. الله يسهل عليكم. يلا صافي اخويا، بينكم باش غادي. وراه بيهم هما باش غادي انت، قول لهم شكرا. شكرا للمتتبعين ديالنا والله يخليكم لينا. شوفي التسطيه شوف. بارك بك، روح خلينا نصوروا على البارح سهران في واحد السهرة. كان صراحة. الكلام ديالي. ما تمشي البارح، ما تمشيش للسهره البارح. كيكتب قصه. خرج عندي la salle ترينا البارح. بغيت نقول oui oui. انا وحاط الصورة في راسها. ايوا خالد، الواعره هي ان عمرو مشى la salle، ما مشى la salle story. كاع عرفنا باش كان في la salle البارح. وغمزهم، غمز العباد. ورا لي ال forme، ال forme. كاع مشوا لا راه تقدرت من هاد البلاصة، هاد البلاصة ان شاء الله اليوم. غنجي اليوم غنغدروا والديها. الله يا خوالي. عيب، راه والغوت وراه حديدان. اش هاد القصة مروان؟ كلشي فلوكات غادي. واه داك الشيء بحال الطيارة، عندهم شيار الصاد، وحده ما تصرف مع الاخرى، تلقاهم غاديين بحال هكا، وحده ما تصرف مع فاطمة الزهراء اما انا اللي راكبه في الطيارة وساكته وانت كدوي. الجمهور راه خاصو يشوف كسيده. ياك. داك النهار درت انايا كسيده، هما يقولوا لي النهاية ناقصه. ها هو خالد كيستافد من غنقلب لكم ان شاء الله الطوموبيل وغنتجلف انا بالدم وغنموت. باش هما يقولوا النهاية واعرة. ولا غندير لهم ان شاء الله النهاية ليه. خالد كيشرح لكم. مقبره عند عزرائيل والبنين. الجزء الثاني هذا. لا، والواعره هي كتبوا لي في الفيلم. ولا راه كتوصل maximum الفكرة، وشي وحدين كي ماشي كلشي، شي وحدين. ماشي وحديناش، ماشي كيقول لك النهاية لا علاقة كان عليها. دابا راه ملي كيديروا النهاية لا علاقة، راه كتكون قصة واقعيه، اش غيجيب لكم نهاية ماشي؟ كاينش. دابا انا درت في الاخر كسيده، شنو غنزيد من ورا الكسيده؟ حاسب. هو علاش ديالي كيقول لي الجزء الثاني. تسالي شي القصة وفاريتي ها؟ الجزء الثاني. واه راه كتجيب لي الجزء الثاني. سناء انت انا متاكدة غتمشي بعيد وغديري لي حتى الجزء الرابع. لا ما تمشي بعيد وغترجع على رجليك. مع القصص اللي خدمت، القصة اللي خدمت البارح، يا سلام. حقير كاد وسام. الشيخ خويا اللي مروان. كترجع على رجليك. فاطمة الزهراء دواء صاحبتي كان رانا. لعيبة شي بعدا ديال غدا ما كايناش، ماشي غدا. شناهي؟ اللي قلتي لينا. كنت غنخرج الكاميرا، شنو نسيت وانا لا كتصوري. ما مسؤولة تنسيتي. والله ما عرفت كاش داوي. يلاه دوي. نوضي يا فاطمة. دراما شيخ طيب. انا وانا نوجد هو في ايه؟ وانا نعول كاع les rendez-vous لغيتهم، جيت تقولي لي ما عقلتش. ناري فاطمة الزهراء. يا ويلي. مولانا حق مولانا عطاك ناوية. والله الا دويت. صبانه مشات. دويت انا فاطمة الزهراء اش قالت؟ فاطمة الزهراء اش قالت لك؟ قالت لي ما عرفتش واش هذاك الشيء كاين ولا ما انا كاين. كنعرف الكلمه، عطيتك الكلمة في هاد القهوة. مولانا مول طلامط باقي ما وجدتش ليا ما الطلامط. شغليش اختي الطلامط. قلت لك اختي حفلة انا جاية غنشطح باغا نبقى عاود. دابا انا اختي معرضه عليهم يجيو عندي لداري، مرحبا بهم، ولكن مول طلامط ما موجدش ليا الطلامط، فين غنجلسهم؟ الحصيرة السطح. غالية. ها كنضحكوا معاك، سيري حاجة. شوفي هو عوضيني عوضيني، تعواد تعواد اختي. سيمانه وانا كنفرح نقول غنمشي معاك غنحلح غنشطح غنجي السمسه عليا الحزام اللي ما تسلفتوش. دابا حنا قبل ما نشدو ال salaire كيشنا واحد الحماس باغي نديرو كنشدو ال salaire كيخرجوا لنا بالهرناج كنعوجو عمرنا. لا خلي معنا حنا واقفة. اش قال؟ عرفتي مروان ما سمعتيش مروان اش قال؟ قول عاود قول الله يسعدك. قال لك دابا ملي كنكونوا قبل ما نشادين ال salaire كاملين كيكون فينا هاد ال vise. لا، لا. كنقولوا غنديروا، قال غير كنشدو. كنتحمسوا. لا انا دابا كنتحمسوا. كاينه ايوب ولا ما كايناش قبل ما نشدو ال salaire؟ انا بعدا بلا هما انا خاصني طاكوس لهادشي لهاديك اللي حداك، انا غندور لها دابا. ولكن بصح بغيت ما كاينش طلامط في الدار. ياك أيوب. جبان الصالون زوين. ال salaire ولينا كنسميو فيه. بزاف يجلسكم انا نكون سدادر غاديين. صافي سنة امتى عاوتاني بقيت قلنا la date. لا ما غنقولش لكم، تنقول لكم نهار. انا فلوس. خمسة منال منال هنايا 1000 درهم ياك، انا غناخذ 400 نخلص تا ايوب صافي، هاكي 600 درهم. واحد هو اللي خلص مع صحابو. ها 400 اللي كتساني، ها 200 في 200، شد بسم الله. هانشي اختي منال انا ضحكت معاك، رزقك خودي. ويلي نبدا نغرمك انا، انت ضحكتي معايا وانا باش تمشي نغرمك. تقول لهم عاوتاني ما خلصتش لي الطوموبيل. لا لا والله ما نقولها لهم، شدي اختي رزقك ان حنا نغرموك، ضحكنا معاك حنا. هاك زيد. واخا ال plan اللي درتي ما plan ما والو والله، حيت كون كانت شي وحده اخرى نطفيها. كنتي عارفه وانا عارف، جيتي عزيزه وحضرتك تقيلة داك الشيء علاش. ودابا من قلتي بحال هكا انا مسامحة لمرتك في طاكوس. شي انا ما مسامحش في طاكوس. جيتي سامحيني. نسيتينا ما خرجنا. تا دابا اليوم هاد الطوموبيل كاينه. سو كاين خصنا نديرو خرجه وداك طاكوس مالو. اليوم ياك موالفك تقول لي انت حنا مصورين في نفس البلاصة قرابين لبعضياتنا. طرقني والله الا باغا نخرج شي خريجة في العشية. اللي سال الاول يجي عند الاخر يلا. وانت اللي غتجي عندي تاني الطوموبيل انا اخويا انا جيله. خو دمي غير حدا مغني. جي هودني حتى لتما انا خويا الحميره تقل عليا. سيري سيري هذاك الدروج غالبينك شي مريضه، هبطي في الدروج في خويا دماك. ما تكون سكينة. كاينه راه غادا معايا. غادا معاك. اه. سكينة دابا حيت سكينة كتبان غير صوت صوره لا. اول حاجة غنسولك كي جاك المقلب واخا الطوموبيل طوموبيلتك. عبرتيني. حلفي. اسمع. والله يعز العين شي المراة ديما تبغي الخطية الراجل. شي المرأة المغربية هي. شي المراة اللي ما تبغيش الخطية الراجل. ما عندنا من سنة اش خبر طاكوس؟ انا راه سمحت في طاكوس على قبل 8000 ريال جات معايا. شكون؟ انت راه خاصك سناء انت راه خلص. بجوجو. هو دوك العوينات اللي كتحسن دابا سناء ديال ال salaire ما بقاش منو تهضر بغا دورو. لا سناء مسكينه. سناء عالم الله بها، انا اللي عارف مالها مديومه. ياك ماشي قصة حب. لا لا. يا ما غرام. قصة البكاء قصة العصا. عمر داود يعاود. ما يدوي معايا اللي دوى معايا نبرقق. اشنا هي؟ يلا تتبع تسالي ونقول لك. oui oui وعطوها لي شنو هي الله اعلم.